فالغلو في محبته أو منزلته منزلة الربوبية والألوهية، أو أنه يشفي المرضى أو يجلب النفع أو يدفع الضرر، هذا بنص القرآن. أو يعلم الغيب، هذا بنص القرآن لا يعلمه إلا الله. فهؤلاء الذين يحتفلون قد وقعوا في الغلو، من حيث إنهم يزعمون أنهم يحبونه، فمحبته عليه الصلاة والسلام بالاتباع. وكذا التحذير من دعائه بعد وفاته، أو الاستغاثة به من دون الله، أو التبرك بقبره، أو الشرك به، أو إقامة الموالد وما يرافقها من منكرات، فجعلوه مقام الإله والعياذ بالله. يقول قائلهم: يا أكرم الخلق، ما لي من ألوذ به سواك. أين الله؟ إذا كان ما لنا نلوذ إلا بالرسول عليه الصلاة والسلام، فأين الله؟ لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد.